السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم إخوتي أخواتي في قناتكم قناة أصول الزراعة. اليوم سوف نقلم شجرة العنب، وأنوه أن هذا الفيديو طويل حوالي 22 دقيقة أشرح بها بالتفصيل هذه العملية. كما ترون أخوتي أخواتي هذه الأوراق قد سقطت. طبعا بعد سقوط الأوراق ب3 إلى 4 أسابيع نقوم بتقليم العنب، حيث تكون الشجرة في حالة سكون والبراعم نائمة. الخطوة الأولى في تقليم أي شجرة يجب أن تكون المقصات أو أدوات التقليم أن تكون نظيفة. كما ترون هذا المقص غير نظيف، ننظفه بأوراق الزجاج. كما ترون هذه القطعة الصغيرة نقوم بحك هذه المخلفات من الأشجار السابقة. في هذه العملية نقوم بسن المقص وتنظيفه في آن واحد. الآن وبعد أن نظفنا مقص التقليم سوف نقوم بتعقيمه بالمواد الكحولية أو أي مواد للتعقيم تصلح للتعقيم. أنا سوف أستخدم هذه المواد الكحولية، الكحول العادي السبيرتو، حتى لا تنتقل الأمراض ما بين الأشجار، الأمراض الفطرية والبكتيرية ما بين الأشجار. هذه العملية مهمة جدا. كما ترون هذه العريشة مكونة من شجرتين، كما ترون هذا القسم وهذا القسم. الآن سوف نبدأ بالتقليم. الآن هذا العنب هو من العنب البيروتي، وهو يقلم من 6 إلى 8 عيون. يجب علينا أولا وقبل كل شيء أن نعرف ما هو الصنف الذي نقوم بتقليمه، ما هو هذا الصنف، حتى نقوم بترك العيون، هذه العيون التي سوف تحمل ثمار. سوف نبدأ من هذا المكان. ما هي الأغصان أو ما هي القصبات التي سوف نتركها والقصبات التي سوف نزيلها بشكل كامل؟ سوف نترك القصبات التي عمرها عام والتي تخرج من قصبة عمرها عامين، أو الدابرة التي تركناها في العام الماضي. هذه الدابرة تركناها في العام الماضي. الذي يتابعنا سوف يرى أن هذه الدابرة تركناها على عين واحدة وخرجت منها هذه القصبة. هذا الغصن هو الذي حمل العام الماضي. كما ترون إنه مشقق، كما ترون في هذا التصوير هنا. الآن سوف نزيل هذا الغصن الذي حمل العام الماضي. إذا عرفنا أن هذا الغصن هو الذي حمل العام الماضي سوف نزيله من هذا المكان. هذا الذي ربطناه العام الماضي، كما ترون هنا الرباط لا زال موجودا، هذا الرباط. الآن سوف نترك هذه القصبة هي التي سوف تحمل ثمار هذا العام. كلما كانت القصبة قريبة من جذع الشجرة يكون النمو أقوى ويكون الإنتاج أفضل. كما ترون قلنا أننا سوف نقلمها من 6 إلى 8 عيون. هذه العين القاعدية لا تتفتح في غالب الأحيان، لذلك لا نعدها من العيون التي تحمل ثمار. سوف نعد هذه العيون: 1 2 3 4 5 6 عيون. هناك 7 عيون. هذا التقليم الصيفي قلمناها هنا على 6 عيون، طبعا لتطويش هذه الأغصان النامية. الآن سوف نتركها على هذه الحالة، هي على 6 عيون. يكون القص بشكل مائل بهذا الشكل بزاوية 45 مع ميلان البرعم، طبعا بعد البرعم بسنتيمتر أو 2 سنتيمتر. الآن هذه القصبة العالية، كما ترون القصبات التي تتجه باتجاه الأعلى، هذه القصبة لا تفيدنا بشيء إلا أن نترك منها برعم. في العام القادم سوف نزيل هذه القصبة من هذا المكان، وتصبح هذه العين هي الأساس في نمو القصبة الثمرية.
هنا سوف نقص هذه القصبة على هذه العين، إما عين واحدة أو عينين، لا يهم، لأنها إن شاء الله سوف تتفتح منها عدة براعم. قلنا نقصها بشكل مائل بهذا الشكل. هذه القصبة الصغيرة سوف تصبح هي الأساس في ثمار السنة القادمة، في ثمار السنة القادمة. الآن سوف نأتي إلى القصبة التي بعدها. هذه القصبة التي حملت ثمار العام الماضي، وهذه القصبات الصغيرة التي كما ترون هي قصبات صغيرة وضعيفة. سوف نزيل هذه القصبات. هنا يوجد عين دابرة لكنها تتجه نحو الأعلى، كان سوف نزيله بشكل كامل. الآن هذه القصبة فيها عين تجديدية، نترك عين تجديدية متأخرة. الآن سوف نرى هذه هي الدابرة التي تركناها أيضا خلفية لهذا الغصن الذي حمل العام الماضي. هذا الغصن الذي حمل العام الماضي نزيله من هذا المكان. لا نريد هذا الغصن، كما ترون هو مربوط، تركناه العام الماضي وهو حمل ثمار السنة الماضية. سوف نزيل هذه الأغصان كلها التي حملت ثمار. الآن ننظف هذه التنظيفات الصغيرة، هذه الأغصان الصغيرة أيضا نزيلها. أيضا هنا صار عندنا دابرة تجديدية للعام القادم، وأيضا قصبة ثمرية. نعد، قلنا هنا هذه العين القاعدية، هذه العين القاعدية لا نعدها، نعد ما بعدها 1 2 3 4 5 6 7 8 عيون. سوف نقص بعد هذه العين الأخيرة بشكل مائل بهذا الشكل، بشكل متوازي مع البرعم، على بعد سنتي أو 2 سنتيمتر. الآن في هذا المكان كما ترون هذا الغصن يتجه إلى هذا المكان. سوف نترك عين تجديدية للعام القادم. في هذا المكان من هذه الجهة كما ترون هذا الغصن الذي حمل ثمار العام الماضي هو متشقق لونه أبيض، والأغصان الثمرية هي الأغصان كما ترون. هذا الغصن الذي سوف يحمل ثمار لأنه هو الآتي من البرعم المتجدد، البرعم التجديدي في قاعدة هذه القصبة. سوف نزيل هذه القصبة من مكانها، من أساسها. هذه التي حملت ثمار العام الماضي كما ترون مربوطة هنا، وسوف نعد من 6 إلى 8 عيون. 1 2 3 4 5 6 7 8 عيون. هذه نقص بشكل مائل بهذا المكان، وننظف التنظيفات هذه مهمة جدا، وسوف نثبت هذا الغصن في هذا المكان. الآن هنا يوجد هنا قصبة أيضا نجعلها تجديدية للعام القادم. الآن هذا الغصن أيضا يتجه نحو الأعلى، سوف نزيله بشكل كامل. هذه هي التي حملت ثمار العام الماضي، نزيلها من مكانها من هنا. هذه حملت ثمار العام الماضي. الآن هنا يوجد لدينا القصبة التي تحمل ثمار. هذه القصبة التي تحمل ثمار هي ذات لون بني، آتية من القصبة التجديدية، من البرعم التجديدي الذي تركناه العام الماضي. هذا المكان، هذا البرعم نعد ما بعدها، وهنا برعم تجديدي للعام القادم. في هذا المكان سوف نقص هذا البرعم، أو في هذا المكان. الآن نعد كم؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 عيون. نتركها على 7. القصبة الضعيفة نقص منها، والقصبة القوية نتركها كما هي. كما ترون هذه
القصبة التي حملت ثمار العام الماضي. هذه القصبة هي التي حملت ثمار، نزيلها من مكانها من أساسها. وهذه القصبة هي التي سوف تحمل ثمار في هذا العام كما ترون هنا. هذه من هذا المكان كما ترون هذه القصبة هي التي تركناها. هذه هذا البرعم التجديدي الذي تركناه في العام الماضي، وهذه القصبة التي تخرج منه هي التي سوف تحمل ثمار هذا العام. وهذه هذه القصبة أيضا تخرج من أسفلها، سوف نتركها برعما تجديديا للعام القادم. منعد كمان هون 1 2 3 4 5 6 7 8، نقص على 7. سوف نثبتها هنا، وهذه سوف نبعدها هكذا. هنا يوجد لدينا قصبة متجهة نحو الأعلى، سوف نتركها، نترك منها برعما للعام القادم، برعم تجديدي. هذه القصبات ضعيفة، سوف نترك هذه القصبة كما ترون، وهذه القصبات ضعيفة سوف نترك منها براعم، براعم تجديدية للعام القادم كما ترون. هذه أيضا سوف نترك منها برعما، وهذه سوف نقص منها هذا المكان المتجه نحو الأعلى، سوف نزيله. كما ترون هذه القصبة هي التي سوف تحمل ثمار في هذا العام. هذه القصبة طبعا حملت ثمار العام الماضي، لكننا سوف نتركها لأن هنا لا يوجد قصبة نعتمد عليها. سوف نترك أيضا برعما تجديديا للعام القادم، قصبة تجديدية. وسوف نعد هذه البراعم 1 2 3 4 5 6 7، سوف نتركها على 7 عيون ونتركها في هذا المكان. الآن القصبة التي بعدها، هذه القصبة هي التي حملت ثمار العام الماضي كما ترون، وهي متداخلة مع القصبة. هذه القصبة سوف نزيلها من هذا المكان. هذه القصبة نزيلها، حملت ثمار العام الماضي. الآن سوف نرى هنا القصبة هذه العالية سوف نزيلها، وهذه القصبة سوف نترك منها برعما حتى العام القادم. هذه القصبة هي ثمرية لكنها صغيرة وضعيفة، سوف نتركها على 6 عيون، 1 2 3 4 5 6 عيون، ونقص بشكل مائل بزاوية 45 درجة بشكل موازي للبرعم بهذا الشكل على بعد سنتيمتر تقريبا. وهنا أيضا يوجد لدينا برعما تجديديا للعام القادم. هنا أيضا لدينا قصبة تجديدية أيضا للعام القادم. وهنا هي قصبة ثمرية لكنها صغيرة متجهة إلى هذه الجهة. سوف نعد أيضا 6 عيون، 1 2 3 4 5 6 عيون، ونقص بهذا الشكل. هنا هذا القسم صغير، هنا في نهاية القصبة، نهاية الشجرة هذه سوف نزيل هذه القصبة، هي أيضا حملت ثمار العام الماضي. وسوف نترك هنا هذه القصبة هي أيضا تحمل ثمار، لأنها خارجة من نفس القصبة التي تركناها. هذه القصبة عمرها عامان، وهذا عمره عام، عمر عام على عامين هو الذي يحمل ثمار. سوف نترك هذه القصبة هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 عيون، ونقص في نهايتها، سوف نثبتها في هذا المكان. الآن العام القادم سوف نزيل هذه القصبة من هذا المكان، ونعتمد على قصبات أخرى تخرج من هذه الأماكن. الآن القسم هذا كما ترون يوجد أيضا قصبات يمينية وقصبات
يسارية. سوف نترك قصبات يمينية وقصبات يسارية في الشجرة، وسوف نعد هذه القصبات في نهاية التقليم، ونترك القصبات القوية ونزيل القصبات الضعيفة إذا كان هناك فائض أو كثير من القصبات. هذه القصبة هنا متجهة نحو الأعلى، نزيلها من هذا المكان. هذه القصبة التي حملت ثمار العام الماضي، لكن هذه القصبة التي تركناها الدابرة التجديدية، هذه الدابرة هي ضعيفة، نتركها أيضا دابرة، نتركها دابرة تجديدية للعام المقبل، نزيلها من هذا المكان. هذه القصبة التي حملت ثمار العام الماضي. سوف نعد أيضا هنا البراعم، 1 2 3 4 5 6 على 6 عيون، على 6 عيون سوف نتركها وسوف نثبتها في هذا المكان. الآن اللي بعدها مثل ما انتم شايفين هون، مثل ما انتم شايفين اخوتي اخواتي، هذه هنا برعم صغير، هنا هذه متشابكة، هذه القصبات متشابكة كما ترون. هذه القصبة التي حملت ثمار العام الماضي سوف نزيلها من أساسها، هي مربوطة كما ترون، وسوف نترك هذه القصبة هي التي خارجة من البرعم التجديدي أو الدابرة التجديدية. 1 2 3 4 5 6 7 8 عيون، سوف نتركه على 7 عيون وننظف هذه التنظيفات، ونترك أيضا دابرة خلفية تجديدية للعام القادم. الآن هنا هذا الغصن الذي حمل ثمار العام الماضي كما ترون، نزيل كل هذه القصبة لأنها هي متجهة بشكل خاطئ من هذا المكان، سوف نزيلها من أساسها. هنا كما نرى هنا قصبة ثمرية تتجه بذاك بالاتجاه الآخر، سوف نتركها. 1 2 3 4 5 6 7 سوف نتركها على 6 عيون، وهذه نترك منها دابرة تجديدية نقص بهذا المكان. هذه الدابرة التجديدية سوف تتجه إلى هذا الاتجاه إن شاء الله. وهنا كما نرى هنا هذا الذي حمل ثمار العام الماضي سوف نزيله كما ترون مربوط. هذه القصبة التي سوف تحمل ثمار في هذا العام، وهذه نترك منها دابرة تجديدية للعام القادم. 1 2 3 4 5 6 7 8 عيون نقص بهذا الشكل. سوف نثبت هذه القصبة في هذا المكان. الآن هنا لدينا قصبة حملت ثمار العام الماضي، لكن القصبات الأخرى هي ضعيفة. سوف نقص هذه التي حملت ثمار العام الماضي في هذا المكان، ونترك هذه القصبة، هذه الدابرة الخلفية. دائما الدابرة تكون خلف القصبة الثمرية، هذه القصبة الثمرية، هذه الدابرة التي كانت أيضا العام الماضي التي تركناها العام الماضي. 1 2 3 4 5 6 عيون سوف نتركها هنا. طبعا هي قصبة ضعيفة لكن نتركها، سوف نرى عدد العيون، عدد القصبات في نهاية التقليم. هنا القصبة أيضا ثمرية ضعيفة نزيلها بشكل كامل. هنا أيضا لدينا القصبة الثمرية التي حملت ثمار العام الماضي، هي نزيل هذه القصبة، نترك هنا دابرة تجديدية للعام القادم، وهذه هي التي سوف تحمل ثمار، هذه القصبة التي سوف نعتمد عليها. 1 2 3 4 5 6 7 سوف نتركها على 6 عيون، وسوف نتركها في هذا المكان، وسوف نربطها في هذا المكان. الآن كما ترون
كما ترون إخوتي أخواتي هذا القسم من الشجرة قد انتهى. سوف نعد القصبات التي تركناها: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. حوالي 15 قصبة. سوف نزيل قصبة واحدة فقط، هي هذه القصبة المتجهة بالاتجاه المعاكس، نتركه على 14 قصبة. وكما ترون إخوتي أخواتي، هذا هو شكل عريشة العنب بعد التقليم: قصبات يمينية وقصبات يسارية موزعة على الشبك. يبقى أن نرش الزيت الشتوي والجنزارة حتى نبدأ بعام جديد. وهذه المخلفات من التقليم سوف نقوم بحرقها وإبعادها عن مكان التقليم. وكما ترون أخوتي أخواتي، هذه هي نتيجة تقليم العنب والعناية به بالطريقة الصحيحة. سوف تصلون إلى هذه النتيجة بفضل الله وبفضل الخطوات التي ذكرتها في هذا الفيديو. وفي نهاية هذا الفيديو أرجو أن تدعمونا باللايك والاشتراك بالقناة كنوع من الدعم وتشجيع لنا حتى نستمر وحتى يصلكم كل جديد في ميدان الزراعة. ودمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.